فما نوع يتسلف بتحيل، معناها يحسك اللي هو مستانس بالفلوس، مستانس، معناها اسمعني عندك 200. 200 شنو؟ عندك 400 الغدوه، هكا يتفهالك، يحسك اللي هو c'est un chiffre de n'importe quoi pour lui. C'est عندك 400 طلع شيء، يحسك اللي ال 400 وال 200 يتدبرهم هكا، ما 200 الغدوه، 200، 250، تا غدوه يصب صباح، يحسك اللي فما شكون يصب له صباح او خليه تخدم معاه كامله، واستقرار في الصوت هكا، فما استقرار حتى في غزره العين هكا. عندك 200 الغدوه، تقول impossible، هذا يقدمني، هذا يقول لك 200 الغدوه، راهو وزير ما يطلبهمش 200 الف الغدوه، وزير عايش في الروج، لا هذا ما تفضل هيك، ومن هيك لهيك ومن هيك لهيك لهيك جيب الواد الواد. النوع هذايا اسقط المتاع، خاطر مش خاطر تسلف وما رجعليش، لا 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 لا، ذوكم عادي، خاطر اوهمتني اللي انا ربي كرم عليا بعبد في niveau محترم، فطلعت انت غم، انت طلعت عليه، انا بنيت عليك احلامي صحيح، انا قلت باز عنده شكون في ال leasing، باز عنده شكون في باز عليه غدرتني عليه، مش مشكل.